البقية في حياة. آسف، قصدي ربنا يصبرك. شكرا. أنا حسيت بكل اللي أنتي قلتيه جوه، معاكي حق في كل كلمة. وليه ما اتكلمتش؟ ولا حسيت إنه مفيش حاجة عايز تقولها؟ أنا ما كنتش جاي هنا عشان أتكلم، أنا كنت جاي عشان أسمع أكتر، يعني يمكن ألاقي حاجة تصبرني لو حصل حاجة لأمينة أختي. لو حصل لها حاجة؟ هي من فترة تعبت، فلما عرفت ابتديت أجي هنا عشان أجهز نفسي لما ده يحصل، بس هي سابتنا وأنا طلعت مش جاهز. مفيش حاجة في الدنيا هتخليك جاهز لفراق حد بتحبه. وأمينة ما كانتش حد بحبه عادي يعني، أمينة كانت حياتي كلها. يبقى لازم تتكلم عنها كل يوم. أنتي الكلام رايحك؟ لا، بس ساعات بحس إن الكلام عن الناس اللي سابونا بيطلع معاه جزء من وجعنا عليهم. يمكن لو فضلت أتكلم وأفضفض الوجع ده يقل، يمكن. بس هنفضل زعلانين عليهم. ده حقهم علينا. الوجع ده تمن كل لحظة حلوة قضيناها معاهم، ولازم ندفعه. تعيش وتفتكر. شكرا.